عليكم، واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه زوينه تطليق للعشاء، نتمنى تنال اعجابكم وما غاديش تكلفكم بزاف. فهنا البنات بلا ما نبقى نطول عليكم ندخلوا في الوصفه نيشان. غندير لا سوب ديال القرعه. كما كتعرفوا القرعه راه فيها فيتامينات بزاف والدراري الاغلبيه الصغار ما كياكلوهاش، فانا غندير عليه شكل واحد السوب اللي ما غتحتاجش بزاف. فانا عندي هنا كيلو ديال القرعه نقيتها وقرطتها بحال هكا. عندي 5 ديال الفرماجات، نتوما غتستعملوا اي نوع عندكم، انا استعملت غير هذا العادي. وهنا عندنا الكريم فريش، كريم فريش غتستعملوا نتوما على حسب الذوق ديالكم، وشويه الملح. فيلا نوريكم كيفاش غادي نطيبها ان شاء الله. فوالا البنات، هنا غنحتاج الطنجره ديالي كما كتشوفوا ما فيها حتى حاجه، يعني غندير فيها ديريكس. غناخذ الماء ندير فيها الماء والماء بارد، وغندير فيها القرعه ديالي. نتوما فغناخذ القرعه ديالي كامله ونخويها في الطنجره صافي، وغندير عليها الكميه ديال الماء غير الكميه اللي غتغطيها، وغندير عليها شويه الملحه. انا غنجيب الملحه ملحه البنات شويه، نتوما بقياسكم. فانا كنخاف ندير الملحه بزاف، داكشي علاش كندير شويه، ومن بعد لا كنزيد غنزيد وغنخليها طيب. ومن بعد ملي طيب ان شاء الله غنزيد عليها المقادير اللي بقاو ونطحنوها ونمروا للوصفه الثانيه اللي غترافق هاد لاصوب ان شاء الله. هنا البنات غنمروا الوصفه الثانيه اللي هي عباره عن واحد الحشوه اللي غندير بها لا بات فويتي، غنعمر بها لا بات فويتي وغنرافقها مع لا سوب ديالي. هنا كما شفتوا انا درت شويه ديال زيت العود، غندير قياس ديال بصله صغيره، مش هكا شلطتها صغيره. صدقوني البنات هاد لاصوب راه كتجي زوينه وعمليه وخفيفه ودغيا دغيا. كما كنقول لكم كتنفع الناس اللي كيكونوا العيالات اللي كيكونوا خدامين هكا ما كيكونش عندهم الوقت، فهي كتنفعهم سهله خفيفه ظريفه. لا بات فويتاد الناس كما كنقول لكم دائما انا غير كنشريها، فانا شريتها غنوريكم كيفاش قطعتها وغنتابعوا الوصفه. المهم انا درت شويه البصله هنا ديالي تشحر، غنزيد عليها البنات هذا راه سكينجبير، هذا راه سكينجبير مرقد، يعني راه كتلقاوه في لي غون سورفاس غتلقاو هذا السكينجبير. غندير غير شويه حيت كيكون شويه مجهد. نحاول نقاد الكاميرا باش يبان لكم مزيان. نعين على البصله ديالي تشحر لي مزيان. البنات قولوا لي كيف جاتكم الاضاءه في التعاليق باش نشوف واش نحاول نبدلها ولا نخليها. وكنقول لكم دائما البنات ما تنسونيش من لي كومونتير ومن لي لايك ياك. وكنقول الناس اللي مازال ما اشتركوش عندي في القناه كنقول لهم مرحبا بكم، والناس القدام كنقول لهم دائما راكم نتوما صحاب القناه. غنزيد عليها الدجاج، انا قطعته هكا مربعات صغيره. صافي وغنزيد العطريه ديالي. انا هنا خديت شويه الكركم او الخرقوم البلدي، شويه ديال الكزبر، شويه الكمون وشويه الملح. بنات نتمنى هاد الافكار يعجبوكم ويعاونوكم يعني على الوقت اللي ما عندهم، يعني الناس البنات اللي خدامات ومع وليداتهم ما كيقدهمش الوقت، فانا كنحاول نعطيكم وصفات دغيا دغيا. كنحاول
هذاك السكنجبير البنات كيعطي احسن من السكنجبير العادي، فهذا الا لقيتوه غير خذوه. انا كنستعملو بزاف في الوصفات الصينيه، في السوشي وفي لي سوب شينواز كنستعمل هذا، كيكون كيعطي زوين وبنتو رائعه. لا سوب هي حدايا غطيت دغيا يعني ما كتاخذش وقت دغيا. غنزيد شامبينيون صح، فوالا. بنات الحشوه راه نتوما ما شاء الله يعني راه تقدروا تعوضوا الحشوه باي حاجه بغيتو، ماشي زعما ضروري تعوضوها ديروا بهذا الشيء. انا المهم غير كنعطيكم فكره. غنعينوا على الدجاج ديالنا حتى يطيب، فوالا، ونرجع معكم. هنا ملي الدجاج بدا كيطيب ليا البنات، فانا غنزيد عليه واحد الرويز ديال الثومه ديجا حكيته. انا ما كنبغيش نزيد الثومه في الاول، كنبغي ديك البنه ديالها تبقى. كنظن ان الدجاج بدا كيطيب، المهم الناس غنخلي الدجاج حتى يطيب واحد شويه باش نزيد عليه المكون الاخر ونرجع اونصون. البنات الدجاج ديالي ها هو بدا كيطيب، هانتوما طلق الماء ديالو، انا ما زايده فيه لا ما لا والو. غنزيد فيه واحد تقريبا واحد معلقه اولا جوج ديال الكريم فريش، ونخليه يطيب على راحته باش نمشي نوجد الباط فويتي. هاد لا كريم فريش البنات كيعطي واحد البنه، عرفتوا ديك البنه ديال الكريم فريش كتجي زوينه في صافي. البنات غنعين عليه ينشف مزيان صافي، ونبدا نعمر به لاباط ديالي صافي. غنخليه مزيان حتى يشرب ونرجعو اونصومبل. فوالا البنات الحشوه ديالي هانتوما كي جات ها هي نشفات، ولا بات فيتي فانا قطعتها على هذا الشكل، نوريكم قطعتها هكا. فانا دابا شنو غندير، فانا غنجيب واحد المعلقه ونرجع نكملو. نسيت فرشه البنات تسناوني. فوالا البنات انا غنحاول يعني نحاول ناخذ غير شويه نتمنى تكونوا كتشوفوا. غنجيبها هكا الوسط وغنبرك عليها. نبدا هكا
البنات هكا صافي. وغنستف لاطا ديالي، غنستفها هكا. البنات حنا كنقديو كما كنقولوا، خاصنا نقديو باش ما كان يعني غير ما نعكزوش. فالواحد كيكون جاي من الخدمه كيجي مدقدق، ما كيجي بعد انا ملي كنرجع من الخدمه نعاودش ليكم كنجي العيا كله مجموع فيا، وكنحاول ديما نهرب للحاجه السهله. فهاد لا سوب وهادي اكيد فهم ساهلين. فوالا البنات هانتوما نتمنى يبان لكم مزيان. وغنكمل التستاف ديالها البنات في اللاط اللي غندخل الفران، وغنوريكم من بعد ما غندهنهم باش ندخلهم للفران ان شاء الله. فوالا البنات انا كملت الصينيه ديالي، فدابا غادي ندهنهم. ندهنهم من البيض، انا كندير البيضه كامله، كنبغيش نضيع ندير الصفر بوحدو. المهم البنات راه المهم بات فويتي وحده تقريبا كتعطيكم 24 بياس، 24 قطعه. يعني باش تعرفوا على حساب الحشوه، انا راه شاطت لي الحشوه درت 200 غرام ديال اللحم ديال الدجاج، باردون 200 غرام راه شاط ليا. المهم انا ملي كيديروا راه كنعمر كلشي، ما كنعمرهم وكنديرهم في الفريغو، وملي كنبغيهم البنات راه كنجبد، يعني ما كنبقاش نعمر اشافو كنديرهم في الفريغو، راه ما كيطرى ليهم حتى حاجه. فوالا وغيطيبوا دغيا. الدجاج ديالنا راه طيب، كلشي راه طيب، الباط فويتي راه دغيا كطيب. وتزيين البنات انا غناخذ هاد الخشخاش او البوافون. نتوما تقدروا ديروا اي حاجه، تقدروا ديروا حتى الزرارع هذاك جنجلان، اولا ديروا فوق منهم فخوماج محكوك هكا بالحق الصفر، هو اللي كيجي زوين. فوالا البنات ها هما القطع ديالي ديجا مصيبين. فانا دابا غنشعل الفران وغنديهم للفرن ونرجعوا ابخي ان شاء الله. فوالا البنات لا سوب ديالي ها هي، فكنخليها تنشف واحد شويه. دابا اشنو غندير؟ دابا غنزيد فيها دوك الخمسه الفرماجات اللي قلت لكم. فوالا نتوما تستعملوا اي فخوماج بغيتو، ولكن الا درتو كيري فغدير قياس 3. فوالا هاد 3 4 5. وغنزيد فيها، انا غنزيد فيها تقريبا هذا كامل ديال لاكريمات، انا كتعجبنا ميدنا شويه.
انا ديجا هذا راني مستعمله منه تقريبا راني كما قلت لكم استعملت منه 2 معالق كبار في الحشوه اللي درت انايا في هذوك لي سوشون اللي صيفت. فوالا البنات غنحركهم غير شويه وغنديهم يطحنوا ونرجعوا من بعد ان شاء الله. فوالا البنات، فوالا لي سوشون ديالي كيفاش جاو. لا سوب ديالي ها هي. كنتمنى هاد العشاء ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه ان شاء الله وردوا عليا. كما قلت لكم لا سوب راه كتجي زوينه وكتجي لذيذه وحتى الدراري الصغار كيبغيوها، وهادو حتى هما راه كيجيو بنانين وزوينين وانتم تقدروا ديروا اي حشوه بغيتو. هنا البنات كنقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد، وكنتمنى منكم دائما ما تنسونيش من لي لايك ومن لي كومونتير والاشتراك اللي مازال ما اشتركش عندي في القناه، واللي مشترك يفعل زر الجرس باش يوصلوا اي فيديو جديد ان شاء الله. يلا البنات نخليكم على خير ان شاء الله.